الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا. وبعد نبدأ بودكاست تصحيح المصائب. بودكاست تصحيح المصائب عبارة عن سلسلة حلقات بنستعرض فيها مجموعة من الظواهر الاجتماعية السلبية اللي طرأت على مجتمعنا مؤخرا. بنحاول نتناول كل ظاهرة من حيث أسبابها ودعاياتها وإزاي نتعامل معاها وإزاي نخليها وقع ضغط إزاي نعالجها. طبعا كل موضوع بيستضيف فيه مجموعة من العلماء والمشايخ والمتخصصين بما يقرب الموضوع اللي قدامنا باذن الله. النهارده كان الموضوع في غايه الاهميه، ظاهره في غايه الخطوره، وهي ظاهره المباداه في المنى. يعني دعوني مرحب بضيوف الكرام دكتور راضي بالنجيب، مدرس جامعه الازهر كليه الشرع والقانون، شيخنا الشيخ عادل انور امام مسجد الهدايه، شيخنا امام خطيب مسجد مصر الشيخ محمد رجب. باذن الله الاحد سنناول الموضوع من خلال باذن الله الاحد التفصيل والتمحيص والترتيب باذن الله الاحد. نبدا مع الدكتور راضي من جميع يا جماعه في مشاغل الدكتور، وانا يعني في منتهى السعاده والسرور بنتكل على النخبه الكوكبه في رمزاتنا العظام. دكتور حضرتك حبيت تستعرض موقف الشرع الحديث من ظاهره المبالغه. انا اعتذر جدا ان انا اقدم الشيخ عادل والشيخ محمد، بس انا استاذن منهم بس ليه ده قادر جدا بدايه ثم ثانيا من اصل الشريعه الاسلاميه تسهيل الزواج، يكون الزواج سهل المسير، لان لا يهدف الى العفه ويهدف الى استقرار المجتمع. الزواج ده سهل ليه؟ يهدف الى سلوك بني ادم، الذين يسلكون فيسعدون. فمن قصد الشريعه تيسير الزواج، من قصد الشريعه تحقيق المبدا السهل الذي لا يكون الا بالزواج. ومن حتى يتم هذا تيسير الزواج لا يكون الا بتيسير النبي صلى الله عليه وسلم يقول سيدة البراءة السيدة عائشه او رواه سيدنا عمر بن سبيل عن عائشه رضي الله عنها قال صلى الله عليه وسلم: يوم المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها. يوم المرأة يعني بركة المرأة تيسير خطبتها وتيسير صداقها. حتى قال عمر تعريفا على هذا الحديث: وانا اقول، سيدنا عمر بن سعيد يقول: وانا اقول ومن اول شؤونها كثرة صداقها، لان كثرة الصداق والتركيز على كثرة الصداق من شؤون المرأة كما قال سيدنا عمر رضي الله عنه. فينبغي أن فعلا أنك مجتمع الفقه الإسلامي والشرع والأحكام الإسلامية تهدف إلى إن يعني وفق بين الأزواج وإن يكون سهلا. واحد من العمل أن نبدأ وسطية السهولة المطلقة، لا شرط ولا مبالغة ولا أدلة. طبعا في علاجات كثيرة جدا نتطرق إليها إن شاء الله بإذن الله. يعني شايفنا حضرتك يا سيدي الشيخ عادل تضيف نفس الموضوع في الصورة في الأحوال موقف في الشرع الحديث من ظاهرة المبالاة في الموضوع. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا يعني حاجة خاصة بالطب هذه فرق يعني فضل اسمه على والنافع على المجتمع. ولما كان هذا الدخول يقصد منه مش الخرج وإنما النخل البناء بس سلبيات الدفن المجتمع. وصول هذا يعني زي ما شايفين في البلد وخاصة في البلد احنا صار خارجين في الموضوع الغلاف. النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث لما احنا قال ان ليمن المرأة تيسير خدمتها، تيسير صلاتها، وتيسير رحمها. تيسير الصداق يعني عدم التشكيك في الموضوع الصدق. حقيقة الموضوع المغلف الموضوع ظهر بطريقة عادية. حتى احنا لسه بنتكلم على موضوع مقاصد الشريعة. مقاصد الشريعة حفظ 5: حفظ النفس، المال، العقل، والدين والعلم. هذا مقاصد الشريعة. طبعا من بينها حفظ العلم. العلم طبعا كيف يحفظ؟ إذا يكون بالحلال. فربنا عز وجل أحل الزواج وحرم الاستفاء الذي بين النبي عليه الصلاة والسلام تريد بالنكاح ويكون بالانسفاء عليه الصلاة والسلام. فموضوع الزواج أصلا موضوع مهم جدا في حياة الناس. طبعا بها يتناسب الخلق
كثره الخلق بها تعمل الارض بفضل الله سبحانه وتعالى. فلما يجي مثلا مع كثره الشباب وكثره الفتيات بيجي موضوع زياده المغالاه في العلم وهيحصل فيه ضرب وهيحصل فيه حاجه كبيره جدا جدا. الواقع على معطيات المجتمع والمصلحين انه يدعو الناس الى تيسير موضوع الزواج وعدم المغالاه في الموضوع. يعني خلينا نتكلم بالبلد. المغالاه في الموضوع بالطريقه الفجه اللي شغاله دي ان البيت اللي بتجي عنده 5 بنات او 4 بنات كيف يبني؟ كيف يتزوج يعني؟ لذلك احنا عندنا ناس مثلا عايزين يزوجها شباب جاء واحد فاحنا بنتقدم الوالد يقول لا ما نقدرش ازوج لسه نزوج واحد من 3 4 شهور او نتجوز واحد من السنه اللي فاتت. طب يعمل ما عنديش جهاز. فاصبحت البنت اصبح لها تجهيز والولد ليه تجهيز. ده بالنسبه للبنت بنتها جاهزين يعني تدخل بيوت الناس تجد غرفه كامله محمله لموضوع التجهيز. انا لسه داخل البيت والله غرفه كامله مجهزه. بمين ده البنت. فده مثلا عندك جدا للوصف. انا يعني يخبرني مره واحد كان جاي 40 فوطه. بيجيب 40 فوطه. 40 فوطه طبعا بشكرات ومحزنات. انا قلت هيفتح محل. مش هيفتح محل. طبعا الوقت مش شاشات على الشاشه مش عارف يقول غرفه وكمبيوتر تقول لك يشتغل ما شاء الله اللي هو البرامج بتاعت هيخش على طول البورد بتاع ده ايه دخل الموضوع الالكتروني. لكن احنا بنتكلم لو الله سبحانه وتعالى وفق الزوج او وفق العائلتين او وفق اولياء الامور للعائله الاسره فضل الله سبحانه يسير الامور امامها سبب كبير جدا. فموضوع عفه الفتاه وعفه الشاب. كما تعلمون موضوع الازدواج اللي هو ظهر بطريقه فجاه دلوقتي الان انا مش حاجه نقول لو الناس تعمل موضوع الزواج 6 جرام 50 جرام انا والله احزن جدا لما واحد مثلا جاي و60 جرام 70 جرام 50 جرام. طب 50 جرام بكام؟ 50 في 5 في كام؟ 5000. اسمح لي سيدي لو اصبح مهاجم وزيد حجم ده بيأثر بالسلب على تجار الذهب اساسا. الله ينور عليك. طبيعي جدا اكتر دايما على دايما سبحان الله يعني فعلا الامور بسيطه وسهله بالصوره عاده استيجاب تكلفه وبالتالي عاده الدخل انا بقول كده بقول مثلا بيقول انت تدعو الى موضوع يعني نزول موضوع الجرات الذهب. انا بقول مثلا لو احنا هنبيع لو هيتفقوا على مثلا 20 جرام هنبيعها صحيح. بس بتاعك مثلا بدل ما تقول مثلا الشبكه 50 جرام مثلا تجيب كل يوم او يوم في شبكه ويوم هتجيب بفضل الله كل يوم 3 4 شبكات لما تشتغل. صحيح. لكن انا يعني احكي حكايه حصلت لي كنت حاسس بيها على بالنا قبل كده ان جاء بعض الناس يعني من الاخر كده يعني خط تاني خلاص غير احنا خلاص. متفقين على كام؟ مش كام بتاع 25 جرام. هي الأسرة ستين جايين فأنا عجبني شأن البيت جاي والله مع إنها بعيد خط تاني. فالمهم طبعا أنا عرضت الذهب فزوجها لما يقول لها لا والله لا أنا كفاية عليك خلي لا يقارب من حوالي 17 دولار. ما شاء الله. أنا كده كفاية عليك. رغم إنها زواجها مستدامة لا فيها طلاق ولا غير طلاق. ما شاء الله. موضوع مستديم عفو العنف. لكن شوف بقى قعدت 3 سنوات احيانا بيجي مثلا اسرتين بتكون الجيران نفسهم يفرق. اهل العروسه النساء عايز تزوج موضوع الجيران عايز تزوج واهل العريس هنا عايزين يفرقوا يعني ما كانش يجي ولي الامر من الثاني 50 وخليها تحت 5 واهل العروس عايزين يعملوا انا شايف طب خلينا نحكي مع بعض كده بعد ما ناخد 50 جرام انا طولت شويه معلش لكن خد 50 جرام. ثاني اسبوع بيجي العريس بيعها. مطلوب بيها هو مطلوب بيها. ده بالنسبه للجهاز معاه. يعتبر الشاب اللي عايز يتزوج بالطريقه كيف يتزوج؟ وعندك مثلا الشباب وصلت لغايه 30 و35 37 مش عارف فتيات حصلت العنوسه زي ما السلام قال صلى الله عليه وسلم في الحديث اعطلهن مهرا اكثرهن مهرا بارك بفضل الله سبحانه وتعالى ويكون السبب ان شاء الله تعالى وانا اغلب الناس بتقول ان الناس تكون رفيقه لبعض
وفي رفق في تدبير شويه، في موضوع نظر للتعامل مع عملنا عشان توفر اهم حاجه اهم حاجه هو السر. سيدنا الشيخ محمد رجب حضرتك تنبلغ مسألة تحديدا موقف الشرع الحديث بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. نسال الله الكريم ان يجمعنا دائما في الدنيا على طاعته وان يجمعنا في الاسباب المستقره نسال الله. طبعا موضوع الولاء في الامور طبعا الاصل والفطره السليمه، الاصل في الدين، الاصل في الامور يكون فيها التخفيف والرحمه. النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ بهذا صلى الله عليه وسلم، وكان يغضب صلى الله عليه وسلم عندنا يضاعف. لما جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله اني تزوجت امراه من الانصار، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال اذهب فانظر اليها فان في عيون الانصار شيء. فقال نظرت اليها يا رسول الله، فقال كم اصدقتها وعلى كم تزوجتها؟ قال على وزن 4 أواخر. 4 أواخر لو يعني نظن يأخذ من 30 جرام، ما يأخذ من 30 جرام. النبي صلى الله عليه وسلم قال 35 ونص. احنا معنا مدير يعني النبي صلى الله عليه وسلم والله شيء يستحق النبي صلى الله عليه وسلم يسلم يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال كأنكم تأكلون من حوض جبل زي ما احنا بنقول كده بتخرج من البحر انت مش تعبان في الحياه ديت. النبي صلى الله عليه وسلم الناس قال اكبس، قال ليس معنا شيء من علم ولكن اكبس ان جاء شيء سنين. فالنبي صلى الله عليه وسلم ولما جاء سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وارضاه بالنبي صلى الله عليه وسلم يخبره لا تتزوج الله قال وزن النواه من زين. وزن النواه على وزن ما يقرب من 3 4 كده خالص 5 جرام. النبي صلى الله عليه وسلم قال يا الله لكما أو من شيء. فالنبي صلى الله عليه وسلم الحديث النبي صلى الله عليه وسلم كثير جدا تدعو إلى التيسير في الصلاة. طبعا التيسير في الصلاة جميل إن الإنسان يختار يعني من يستحق الناس، من يستحق أن يصل، من يستحق أن يعيش، سواء كان الزوج يختار المرأة الصالحة أو الزوج يقول اختار الإنسان اللي يصير الصالح للإيمان. طبعا الأصل والأساس والفطرة السليمة تدعو إلى التيسير. إزاي احنا لما نسمع مش عن عشرات ولا مئات من البنات أو الأولاد أو الشباب ما يزوجوش. الوقت العدد ممكن بالآلاف، ممكن من 1000 2 5000 من الشباب في قرية ما تزوجوش. وبعد كده عدد والعياذ بالله لا يظن الناس في الموضوع الجديد دوت الموضوع كل ما يروح يزيد. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ايه؟ يعني يوم المرأة في تيسير صدرها، في تيسير صدرها زي اليوم ده هو الأمر إن ربنا سبحانه وتعالى يجعل في موضوع الزواج ده بطل بالعكس والعياذ بالله. وعدم اليوم وعدم البركة في تجديد، وشد المرأة في تجديد يعني التجديد في صدرها. النبي صلى الله عليه وسلم أو سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه قال يعني على الإنسان يكلف نفسه ما لا يقدر حتى تكلفت لها علق القربة. زي ما بقول ايه المسمار اللي في الحيطه دوت ايه يعني خليه ما خليش ولا حاجه. ده في موضوع الانسان لما يشدد على نفسه في موضوع النهر، موضوع الزواج ازاي بيحصل منه اضرار كثيره جدا. نسال الله العفو والعافيه. طبعا موضوع الحديث يعني مشايخنا يعني عارفين ان ورد فيها حديث كثيره جدا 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 في الموضوع. النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوا لكم فتنه في الارض وفساد مع بعض. طب ايه الفتنه في الارض والفساد؟ انت تبص حوالين الفتنه ان عشان يكونوا والعياذ بالله 3 4 5000 في بلد من الشباب او الناس يقولوا بس برضه فتنه في الارض وفساد مع بعض والعياذ بالله، عشان والعياذ بالله ان نحمل الارض سوءا وأبو المرء من كل أشياء الآلاف كلها 50,000 و100,000 و150,000 وإنه يستدين وإنه يستلف وإنه يضطر. ده برضه العياذ بالله من الفتنة في الأرض
سيدنا عمر ازاي كان بيقول انه يحسن عليه. وسبحان الله معظم الزواج لما يحصل فيه تجديد يعني ربنا سبحانه وتعالى يعمل البركه، ازاي بيحصل في مشاكل صحيح ان ازاي كانوا بيقولوا لكم يسروا الطلاق والعياذ بالله. واحد من المالكين النهارده قص عن موضوع الذكاء، يقول والله انا كنت جاي عن راجل صاحب القران وراجل من اهل العلم اللي كله، بس راجل بيضحك على ليه واحد كان بيقول لي تزوج بنت، فيقول فانا ما رضيتش عشان خاطر الفلوس. فالراجل تزوجه والفتاه تزوجت، فاقول لك كل ما اقعد مع ابو الفتاه لازم يشتكي لي من جوزها اللي هو ما رضيش طبعا ده من لازم كل مره يقول والله ده والله مشتكي، ده والله بيضر، ده والله ما يعمل حاجات ما اقدرش احكيها. سبحان الله هي لان احنا برضه اعرضنا عن كلام الله وكلام النبي صلى الله عليه وسلم. اذا جاء من ترضون دينه وخلقه وزوجوه الا تفعلوا تكون فتنه في الارض وفساد عظيم في كل بلد. الحمد لله. بيقولوا هذا الطيب بيقولوا حتى لا يفهم السامع موضوع خد حق بنت يعني يكتب اللي انت عاوزه. الله كان صاحبه في النحو الثالث احسن سيدي حسن الله عليكم. خلاص كده اخص النحو الاول في الموقف الشرع الحنيف، موقف صارم وصريح وواضح ضد المبالاه تماما. اي حد بيغالي كتب بعض كبير ببنته كده موقف واضح صريح ضد الشرع تماما، ضد الشرع الحنيف، ضد بوصله للتقوى، ولا كل ظاهره اجتماعيه ولا عادات ولا تقاليد ولا المفروض المحرك الاساسي البوصله اللي بتحرك بناء عليها شرع الحنيف. شرع الحنيف موقفه واضح وصريح وصارم ضد الموالاه في المجتمعات. استاذنكم ننتقل من النحو التاني باذن الله تعالى ونحور ايه سر الظاهره. الظاهره طبعا طلعت علينا فتره يعني تقريبا اخر 20 سنه تقريبا او 20 سنه اعتقد يعني في اعتقاد الشمسي 20 ل 10 سنين الظاهره طلعت وانتشرت بشكل واضح جدا. قبل 20 سنه ما كانش بالشكل ده. فطلع يعني في رايك يا دكتور ربي الى ازداد صوت الظاهره بشكل واضح. يكون هذا في نفاق المجتمع اكبر سبب رئيسي نفاق المجتمع. حب الظهور والناس احسن من ثالثا لان حتى يعني اللي هو هي اول حاجه التباهي. صحيح ده السبب الاول انه عايز يتباهى مش اهم حاجه من اهم حاجه الصلاه. يا رب حد يقول الداخل وحش بس اهم حاجه الصلاه. وده حتى شيء يعني مش مستحب خالص، ده حتى لا تعبدا لا ده اهم حاجه الوطن. الصور ان تصلح الداخل. صحيح. وهو يعني الظروف والنفاق المجتمعي. احنا حطينا نفسنا تحت طائله العرف وحملنا نفسنا احمال لم يحملها من الشرع. صحيح. اللي هو المجتمع يقول لك الناس تقول طب ايه الناس تقول يعني فحمل نفسه ما لا يطيق بناء على هذا. بعد كده طبعا مش مشكله من هذه الاسباب حب الكمال. نعم. نحن نسمع الكلمة الشيخ الشعراوي عجبه جدا وليه قال مرة قال واحد الشاب عايز يتزوج في هذا السياق يعني يقول ان الشاب عايز يتجوز هيجيب كل كماليات وكل رفاهيات الحياة الزوجية. عايز يجيب التسريحة وعايز يجيب مش عارف وعايز يجيب الأطفال وعايز يجيب المش وعايز يجيب بره كل حاجة. طب يا هو أقول له طب انتوا على كده في المواقع 30 سنة هتعملوا بعد كده؟ ايه اهدافك في الحياه بعد كده؟ ما انت ليه تقول على الميكروويف والتلفزيون واللي مش تلفزيون؟ طب ما انا اللي في الحياه يا اخوانا ده هو المفروض يبقى في نقائص عشان احنا نسعى ونتعاون ان احنا نحقق الاهداف بعد كده. لما انت جايب عند الاطفال دول لسه الله اعلم خلي بالك يا اخي سيبها على الله. فاحنا حطينا نفسنا تحت طريقه عظيمه جدا هو ده اللي هو حب يعني عمر ما اصلا ليه ولذلك يعني فعلا حقيقه بالنسبه فيها الواقع المشاهد ما فيش زواجات دخلها التكلف ده الا بنفسه يعني كثيره بالنسبه ليه؟ لان الظهور ده حب الظهور ده الواجب بتاعنا بيخلي الحياه تصير هذا الامور. صحيح. ده حتى من ضمن الكلام ده برضه انا بتكلم على الكارثه العظمى والمصيبه الكبرى الزام المراه بتنفيذ بيت الزوجيه. دي حاجه لم يكن بها احد عنده روح ابدا.
وأرى أن الله أن أنا شخصيا شايف أن من خوارق المروءة إن الواحد يطالب زوجة من حاجة من خوارق المروءة. كمان مش بس أصلا كده يعني أنت أسمحوا لي أسف دكتور الخاطئ عشان برضه كده بشكل واقعي أكتر. أيوه هو طبعا المصيبة في كيف من الناس عشان الشرع على خفيف كده اللي تلزم الزوجة أو المرأة إن هي تجهز نفسها. تسمح لي دكتور المشكلة في المصيبة كبيرة جدا بس عادة بنقول الدفاع. يعني عادة بتجي مثلا أهل الزوج انتقام بالظبط الانتقام أنا عايز منك مش عارف كام هو بيرد عليه ولا يرد عليه عايز منك كذا ولا إن الله لا يسمح لك إن الله لا يسمح لك الحق. نعم حقيقة ولو أنهم بالغوا في الأمور لا يجب على المرأة شيء. نعم لأن هي مش مطالبة شيء أصلا. ده أنت خدتها مش أنت مش يعني حتى كده معروف إن الرجل لما يتزوج أما يأخذ البنت بإيده ده أبوها نفسه ما يقدرش يقول لها تعالى لو قال لها تعالى البنت مش هيجي خلاص حاضر. لو كذا كده مش هتروح خلاص حاضر والله. لأن طبعا زوجها يعني أخجر عليها من طاعة الله. نعم أنت خدتها خلاص لو توصل فيها حتى لما نموت يعني مش عايزين نتجاهل إن شاء الله نعيش باستمرار عشان ما نكررش ولا كده. حتى لما تموت ينادى عليها اسم أبيها باسم زوجها باسم زوجها يبقى كان أنت انتزعت انتزاعا تاما من عائلتها الأولى. سواء ذلك ترى أنه يلزمها من شيء. طيب ده من ناحية الإنسان لا يلزمها. طب هي عن أبوها ربنا كرمه عايز يساعدها بارك الله فيك. هذا من باب الإحسان هذا من باب التعاون على البر والتقوى. لكن في حته نقطه مهمه ان احنا نحمل الشجاز بتاع اوصل 15 سياره عشان ده برضه الكذب الاجتماعي والنفاق الاجتماعي. طب انت ليه انت لو عندك صديق واردت مساعدته بصدق ولم ترد ان تشاهد بجذبتك طب انت كده ما تشاهد بيك انت ما تشاهد بيك تشاهد عايز الناس كلها تشوف يعني على كل صف 15 رجل محمد درويش تجمعهم يمكن عايزين نقول تروسكيتي واحد بس كده نقول تروسكيتي الله يستاهل يروح يطلب فيه حاسس ان المبالغه المجتمعيه اللي الضرر متخيل نفس الخواطر وناس كثيرين. نعم انت ما تلاقيهاش انت كده فيها واحد فانت كده بتاذي المجتمع بكامله لو انت فعلا لو انت كده خد من ياخد في حول الناس مش بس كان كل دي من ضمن العوامل اللي بتؤدي بينا وتؤدي بينا الى هذا المأزق وهو المعموسه المنتشره بطريقه لا نتخيلها. اسال الله سبحانه وتعالى ان يعصمنا من السبب والتعب بشكل مش عادي. مسامح اسباب بذور الظاهره الجسم بتاعنا. زي كده بتقول كده المحاكاه التقليد. ايوه المكيد اسباب التقليد وده اصلا بيرجع للجهل. صحيح يعني يفعل ذلك وجهل. صحيح احنا نظر الاسئله يعني مثلا واحد عنده بنتين تزوج كل البنت ده وتزوج مثلا من حوالي 10 سنوات فتلاقيه يسال يقول لك انا هجيب زي البنت زي ما جابت البنت البنات الكبار انا هجيب الزوج طبعا زوج صغير. ثانيا الموضوع طبعا انا اقول غير اذا كان حكم الرجل ضعيف في بيته فتجد ان معظم الموضوع النساء بيته لو فهو دخل في النساء مع احترام النساء يعني بس النساء طبعا بما لها خطه عايزين يعملوا زي مثلا التعاملات عشان الناس تقول كذا فالمحاكاه وده المحاكاه جايه بالتقليد الاعمى الى لا عن الجهل وزي كده المفخر والناس اللي بتتفخر مع بعضها انا شايف ان لو الناس انتقلت الى موضوع السنه اتباع السنه اتباع الشرع في كيس كبير جدا لفتره النصف احسن صلى الله عليه وسلم يوفق السلام عليكم سيد الشيخ محمد رضي الله عنه اي مشكله في اي موضوع اساسا بعد صلى الله عليه وسلم ضرب فيكم ما ان استفتوا به لن تضلوا بعد ابدا لا يسلم. احنا لو اي شيء عايزين نحلها نرجع لشفاء سبحانه وتعالى او النبي صلى الله عليه وسلم ان عملنا كده على الهدايه طب يبقى عندنا لسان زي ما يكون داخل في طريق غلط كل ما يروح كل ما الموضوع يصعب عليه وده اللي اصل ان احنا كل ما نروح نشدد على نفسي يقول لك مثلا كانت في الاول يقول لك 10 صور ياخد مثلا 30 ممكن بعد كده ياخدها 100 يقول لك الكلام ده كله كان في الاول يبقى مثلا تضمين 3 اللي هو
القدام بتاع المواعين يقول لك بعد كده بيبقى 10 بيبقى 12 بيبقى 15 كلها يشكلوا في مشاكل الله عز وجل. اللي سبحان الله كل ما بعد عن الدين كل ما احنا بيتنا كل ما المجتمع اللي تبعيه اي مجتمع بعيد عن الدين والعياذ بالله مجتمع يعني هو اللي تعبان، مجتمع هو اللي والعياذ بالله مش عارف. الاساس ان احنا نرجع للدين مش قرب، نرجع للدين عنه. نرجع للدين فوق ده نتمسك بالدين فعل فوق الله سبحانه وتعالى. برضه ارجع واقول اذا الانسان يختار صاحب الدين ويختار صاحب الدين الاساس، يختار صاحب الدين ويختار صاحب الدين وييسر. يعني سيدنا سعيد بن المسيب رضي الله عنه لما كان عنده بنت وكان من العلماء اشرف عليها تعلم النبي فلا احد الامراء يخطبها للبنت على وزنها زين. اي واحد طبعا يتمنى موضوعها ده امير ووزن بنته ذهب كما كله، ولكن الرجل تزوجها سيدنا عبد الله بن الوداع رضي الله عنه وارضاه عن انه حمينا استاذ ابن جبير قصه وزي القصه. الموضوع والله اهم شيء ان احنا نبدا الدين فعل وليس. احسنتم سيدنا حسن. كده بنستخلص خلاصه من المحور الثاني اسباب السبب. اولا بعدين عن الدين، وطبعا في ثقافات وعادات وتقاليد بالمقابل ليها دي من الحاجات. هنا بيحصل تضاد للاسف ان اغلب ثقافتنا للاسف واغلب عاداتنا بتجيب بيانات جايه عن زواجات واستثمار في ثقافات للاسف وضع مستقر. وللاسف ثقافتنا وعاداتنا اللي هي للاسف مش قائمه على الدين هي للاسف اللي بتعمل منتشر في واقعنا المعاصر. ننتقل بقى يا جماعه اسمحوا لي بعدين في ناس والعياذ بالله بتجيب اعراف مخالفه للشرع، عرف وتقاليد ناس كانوا بيقولوا زي بلاد الدنيا مخالفه للشرع. لا اعراف دي من الطبعه والاستثناء سوي الوجود، يعني لازم يقول لك لابد وان يذهب الى السجن، لابد وان تذهب الى البصاره ان لم يذهب الى الشيشان هذه جوازا باطلا. كان السجن ده كان الزواج الحديث صحيح. يعني احنا كتبنا نفسنا وانت كريم ما ولا حاجه، يعني الشرع كده مفيش بيها كلمه. ده النهر يجوز تعجيله وتعجيله، يعني النهر على شرط يعني من حكم الشريعه يجوز تعجيل المهر. انا ما شاء الله وممكن تعجل يقول تتزوج واحد على ان لها مثلا 100 جرام ذهب، ممكن تيجي تدولها بعد ما حصل مش مشكله عشان يتم الزواج. الاشكاليه هذا لازم نروح الاشكاليه بتبقى عشان اسمه لا شرط يجي كل مره. احنا فعلا في صراع بين الدين الحنيف وبين العادات والثقافات والطبقات اللي هي نشأ. للاسف احنا عايزين نحيي ناس محتاجين اولياء امور عندهم قوه الشخصيه. بالظبط مستمد من الدين الحنيف. الدين الحنيف اساس وصول بوصله القوه الشخصيه. ازاي انا انسان تمسك الحنيف وعندي وعي وفهم عميق بصحيح الدين الحنيف، ازاي لما يكون عندي الاساس ده وعندي الخلفيه ديت في قصاد وطبعات وثقافات مضاده تماما، ازاي بقى اقدر انتصر على الثقافات ديت؟ هو بالسهل بس الشجاعه اسمها قرار وشجاعه. فكره الثقافات يعني الثقافات اصلا عشان تبقى ثقافه موضوع محتاج سنين وسنين. الثقافه دي 20 30 سنه بتقول برضه عايزه فتره لازم عشان كده يعني اسمحوا لي نحكي المحور الثاني والمحور الاهم تحت مسابقه تصحيح المسار على اسم الكاس. احنا حاليا عندنا مشكله المغالفه منتشره جدا بشكل مش طبيعي بالظبط كده. الاشكاليه بقى يا جماعه ان الثقافه والعادات والتقاليد خلاص رسخت في الادبيات وصول الناس المغالفه البعض لو مثلا طلب من العريس حاجه زهيده من الدهب او ممكن يتبادر الى ذهنه مجموعه ان لا هو كده بيسترخص ده من سوريا بيستبيع. انا اعتقد ان كمان حتى لو قبل كده بتلاقي مثلا في المفهوم الدارج في المجتمع المصري لكن المجتمع الذكوري مش حقيقي. انا مش شخصيه حقيقي مجتمع لا سوي عارفين حاليا انا اسف والله يا جماعه بس حاليا اللي بيتحكم في كافه الامور الاجتماعيه السيئات لا بنت مش عارف ايه بنت مش عارف ايه فتلاقي بقى للاسف يعني فعلا السيطره على السيطره انا الست اغلب البيوت حاليا السيطره بالستات وللاسف الست مش ولا حاجه طبعا
اعتقد بعد كده ان اغلب السيدات والبنات يسمع كلام يزعل منه، بس احنا بنحاول نحل ان فعلا المجتمع بتاعنا فكره سياده المراه في الموضه ديت بيؤدي الى نتائج سلبيه. ده اعتقد احنا لازم احنا طبعا اتكلمنا على المحوريات والمسؤوليه المصريه. حاليا مسؤوليه المشكله بتختلف في المختلفين. عايزين نرجع للدين الحديث اللي قالوا لا المفروض مصر بالميسر. طبعا في مباراه من كده بين مباراه وحاجات جميع الشيخ الفاضل والشيخ الفاضل والله الفاضل كانوا مشاركين الشيخ العادل كان موجود في الحالات ديات، وكان في يعني اهتمام كبير جدا في الحالات ديات، بس للاسف لم تؤتي اكلها، لم تؤتي بثمارها، ما يعيش للاسف كان في اضعف من صمود امام الثقافات والطبقات والعادات والتقاليد المترسخه المتشعبه المتلزقه حرفيا في المجتمع. فعايزين نكون واقعيين، نتكلم كلام ما شاء الله لله احسن جميعا، احسن ما شاء الله لله، بس شوفوا واقعيين. مجتمعنا عشان نتكلم نرجع للحنيف ونطرح اساليب التداول الجنسي ونتكلم في الاستفاضه. احنا في مواجهه المجتمع الثقافه تحتها صعبه، فاحنا عايزين في المحور ده باذن الله نستعرض بنتذكر جميعا كل حد فينا كده يحاول بقدر الامكان يطرح حلول وجهات شخصيه، حلول من كده نقدر الاساس على اساس نتعود نقدر باذن الله تعالى نحل او نتعامل مع الاشكال. تمام اتفضل يا دكتور. انا شكرا يعني ان شاء الله باذن الله. طبعا فعلا هو كل امور ده ياتي الكلام النظري في اهلها صحيح وتطبيق الحمد لله ارض الواقع، لا الكلام النظري برضه بيسس بعد كده. يعني اهم حاجه القوات في البلد مش الحريه، مش اهل الناس، يعني ما بيكونوا اهل الناس مرة اصلا ما عندوش اصلا صحيح. لا احنا بنفرض كل الناس يبقى عندهم من انواع التخفيف دلوقتي لازم يعني امور يعني الواحد مش عايز يتكلم فيها لان الله يعني بيقول كيف مبالغه في الامور، يعني مش هتفيدك باي حاجه غير انت تزود بيت العبء على العريس يعني بس الله ترجع له. بعد كده دلوقتي ربنا جاب وانتم الان منكم الصالحين من رجالكم وإمائكم ان يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. الآية تبين ان هم قد يكونوا فقراء او هم عشان يتزوجوا طلبا للغنى، مش غني برضه يتجوزوا، هم اصلا جابوا يتجوزوا من حال على الجنة عشان ربنا يديهم. وانا لي قصه مع احد اساتذتنا هو كان استاذ دكتور يعني ربنا يبارك فيه ويحفظه بعد على خير الحياه، هو يعني راجل فاضل كان يعلمنا واحد كنا يعني نشتكي له يعني في امور كده وبتاع، فجعل القصه علينا انه كان هو يعني رجل اعطاه الله عز وجل من صنوف المال واعطاه الله عز وجل من الاموال كثير، ولو من ابنائه المستشارين وربنا يبارك فيهم جميعا. هو شايف هنا انا بقول مصطفى بس في العدل يعني، ولكن هو شايف من الاستاذ جزاه الله خيرا. هو حكى لنا مرات يقول انا تزوجت بالقسط، يقول بالقسط، ويقول انا ليه شاكه في عجوزه عندما تزوجت ولكنت لها جبلا وضربت ظهرا ولوثت. الان هو فتح الله عز وجل عليه فتوحا كثيرا وعنده بدل البرج كان يقول 1 وسلم 3 شهر، ويقول هذه الشجره لا نفرط فيها ابدا. نعم. ويقول لابنائه المستشارين اول ما كانوا يقولوا الشجره بيها حتى لا ينسى ابدا. يقول ده انا هو فتح الله سبحانه عليه ويقول انا كنت في مرحله الماجستير والدكتوراه كنت اخذ المصروف الشهري فان كنت يعني اخ يعني ضيع هذا المصروف وده اتصرف معي كده. الامور ضيقه جدا وقد فتح الله سبحانه عليه. فالزواج نفسه مش انت عايز تستقر قبل الجواز، تستقر بعد الجواز. هو الجواز نفسه من اسباب الاستقرار. انت عايز تستقر بجد ولا بعد؟ كان حاجه برضه تحب العيب يكون في المبالغه فيها، يكون في المبالغه فيها احنا كلفنا نفسنا مره لطيفه زي الكسوه المبالغه فيها. ايه الكسوه المبالغه؟ ايه الكسوه؟ زي ما الشيخ بيقول ده هو في محلات صغيره، في مشاريع صغيره اللي واحد يفتح مشروع صغير ممكن ما يكملش المكان، يجيب شويه تيارات بتاع مثلا 50,000 والتسويق اللي هو بتاع ده يعني 50,000 يكفيه، امال ايه تفتح سبحان الله. واهم حاجه في الزواج يا اخوانا الزواج سكن مش ترك ضهر، يعني الماديات ما تاخدش فيه والله،
انا شايف والله اعلم ان الجوازات اللي بتكون فيها النديه تجاوب الحساب العسير ده قلما تنجح. يعني كنت في حضرتك من ضمن الاليات الحل اللي احنا الطلب، الدعوه، التسكين، الكلام ده، والحسن المثال والواقع القدوه تعطي الناس تعطي منازل. وبعد كده في عده مهمه جدا برضه، ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواج منهم زهره الحياه الدنيا. هو كده رب سبحانه وتعالى قسم ورفع بعضهم فوق بعض درجات. انت وانا مثلا من طبقه كده ما تفكرش ان واحد طبقه عايز يروح كده يقول لك مش هو ربنا خلقك كده، ما تنزعش. شوف حاجه او شوف واحده عروسه من الوسط اللي انت عايش فيه. تمام. عشان ما تضربش نفسك. ولذلك لو انت حاجه ناقص وهنا والفرد النظم ما يجيش على اللي وليس حاجه. قيمه الانسان ليس بالفلوس ولا بالقاعه الدراسيه ولا قيمته بالفرش اللي عملها، قيمته بما يعمل. ممكن يكون واحد محترم وكده وراجل قد يكون ذات اليد بتاعته تعبانه بس هو راجل له قيمه. فالانسان برضه يراعي الوسط بتاعه، يعني يشوف ما يدوش على فكره بعد كده يصاب بالاحباط. انت كنا في الاحباط فرص الله سبحانه وتعالى الزوج بسبب السلام مع الله ينتقل بشكل مش عادي. أول يعني احنا بداية عدم اليأس. عدم اليأس عنصر من عناصر المهمة، عدم اليأس، لأن احنا لا نكل ولا نبذ في موضوع العالم المجتمع الإنساني. لا ده من أركان أو من شروط الداعية أو شروط المصلح أنه لا ييأس. ثانيا موضوع النموذج، بمعنى تبقى في نموذج موجوده وقضايا عجز عن الضرب واقع. بمعنى ازاي 1 2 3 4 من المشايخ شوف فلان عمل كذا، تزوج بنت زوج يشرب وتزوج بنت الاسره الفلانيه، وانا اعلم من الناس مش هقدر متدينين المسلمين لما يتكلم في شيء قال عايز هات نفسك. بس خط الطور سيدنا بقى اسمه الناس انا لازم بريسي بس فعلا الناس تتاثر بالمعاصر معها. يعني لو حكيت مثلا عن حكايه الصحابه يقول لك دول مش صحابه ولا صحابه، لكن لما تاثر معه ويجوا في البيت وقال معاصر المسجد يقول لك عمل كذا وصار من زوجته تمام وزوجته بيته تمام وكل فدي النموذج اصبحت القدوات اللي هي الان يعني يحاول البعض ان هو ينسف هذه القدوات القاده او مثلا الناس بعض الناس اللي هي لها ناس مشاركه في المجتمع. احنا نحاول يعني احنا بعيد عن الموضوع. بمعنى انا احسن مش واحد مثلا ملتزم وتجد فيه ان هو صار يعني شرط لبنته وشرط عالي جدا، فده هيخلي الناس يقول ده مش شرط فلان يبقى مسلم. ثالثا موضوع ان انا ضد ان يقول مثلا المراه هي حكمت فيه، انا عارف ان هي حكمت تحكم احيانا، لكن موضوع زواج البنت الفتاه او بتبقى شريكه هي اللي هي امها. طيب يعمل ايه؟ الراجل اذا كان معاه زوجته تخليها تتاخر خطوه بس، طبعا هناك كلام الرجال وكلام النساء، فيكون كلام الرجال مقدم على كلام النساء، يكون النساء ترجع خطوه ليس لها مكان في كلام. هي شريكه زوجها في موضوع زواج البنت، لكن لها حاجات معينه. بنتها جابت 75 جابت 50 جابت 100 جابت كذا. رابعا وانا اريد ان الموضوع ده يتاثر بعض الناس عمل تفضل اسمع صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. احنا بنشتغل اشترطنا مثلا على 60 جرام، فال60 جرام دي مثلا البنت هتجيب ما يقارب من حوالي 20-30 ألف جهاز وثلاجه وغساله ومش عارف ايش معانا. فبعض الناس اشترطوا قالوا احنا عشان نجيب 60 هنكتب 60 وهتبقى 40 يبقى انا كده عفاتك من كام؟ 20 جرام. 20 جرام هتبقى الطلبات بتاعتك اللي انت عاوز تشتري. يبقى كده احنا خشنا عنصر من عناصر هو البنت الفتاه ما حملناهاش ما عندهاش عشان يبقى عدد الكلفه زي ما قلت. طب هتجيب مثلا 40 عايز تكتب 70 عايز تكتب 60 عايز تكتب عشان الحفاظ على احنا بعض الناس عشان نوطي بعض الناس يقول لك مثلا اما يكون ملتزم وبعد كده يغير بعد ما يزوجنا معاه يغير فعلا اللي معاه يغير صفاته او مثلا يكون خدع فيه. فيقول حد بنت ضاع، لا مش حد بنت ضاع، اكتب ما تكتب حقها ولكن خلي في المرء عشان لو مش مشاكل وخلي فيه فضل الله سبحانه وتعالى خلي عليه سهل عشان
يبقى انا عندي المثل المثل عندي القيادات بفضل الله سبحانه وتعالى اللي هم النماذج الطيبه اللي تبقى على الواقع الناس فلان زوج وفلان زوج وفلان زوج باقل المهور ومشت الحكايه بزي الفل. ثالثا بعد عدم اليأس بفضل الله سبحانه وتعالى رابعا موضوع الكتابه اللي هي تختلف عن ظهر الواقع اللي احنا جايبينه بفضل الله سبحانه وتعالى. خامسا موضوع رجوع الام خطوه الخلف بس. احسن احسن بارك الله فيك بارك الله فيك. انت ما سيدي الشيخ محمد رجب والله ما شاء الله زي بشكل التطبيق خصوصا الكتاب طبعا برضه من السيشن الاختبار من المسؤول. دلوقتي بعض الناس بتوصل بالعلمان وتنسى مثلا الاخلاق وتنسى موضوع مثلا الدين وتنسى موضوع مثلا الاساس في حاجات ما ينفعش ان احنا نستغنى عنها. ان لما ازوج مثلا بنتي ولا ازوج اختي ان انا اختار لها نحفظها ونحفظ عرضها. لما اخذ السلف يقول من زوج كريمته بفاسد فقد قطع رحمه. مهما انشرت ذهب مهما انشرت سلوس مهما انشرت كبيرة وهلك والعياذ بالله يهينها هيضربها هيبهدلها. من زوج كريمته بفاسد فقد قطع رحمه. سيدنا كده بس كده حصل فنانها تأمين مادي تأمين حس ما بقاش تأمين معنوي. هو تأمين معنوي وروحي فعلا هو اكثر امانه واكثر ضمان واكثر دين. احسنت سيدي بارك الله فيك. فموضوع ان هو يختار بين الزوج الصالح ده الاساس ما ينفعش يستوعب. بعض الناس يعني كان يزوج بنته فبيقول والله بيسال يقول على الراجل فقال والله هو بس مش نفسه. بعض الناس يقول لك مش مسألة يعني مش مسألة طبعا معانا الاختبار اللي اظن يعني شيء اقناعي مثلا ما ينفعش بقول بس يعني او معظم العلماء اللي ينفعنا مش مسألة ما ينفعش ان نزود مثلا لان اختبار العلماء هل هو مثلا مدرك كبيره او يسمع مثلا مثلا على اي وقت يعني بعض الناس يقول لك والله ده هذا بيشرب مخدرات عشان خاطر ده مزوج ده والله اخلاقه سيئه والعياذ بالله او فاسد والعياذ بالله مزوج عشان خاطر مين؟ يدخل صاحب الاخلاق وصاحب الدين. الدين عنصر اساسي ما ينفعش ان هو يطلق رئيس الانسان. احسنت سيدي بارك الله فيك. بصراحه انا مش عسير جدا عشان كده يعني الثلاثه بشكل اضفتم اضافه رائعه في نص المحور الثالث تحت تصحيح المصادر وفكره المبادئ. بس انا قصدي الكلام على وقت اللي قاله الشيخ علي برضه الانسان يختار اثنين برضه هيخفف النجيبه ويكتب برضه زي اختها زي بنت عمك يقول انا برضه كبقول اخترت لها وبرضه خففت عليها وبرضه ضمنت حقها مثلا في الجايه بتاعتها برضه. جميل جميل. بس في توافق برضه النقطه برضه اللي بنعملها هم في المساجد يعني احنا خدنا على الموضوع كتاب الناس بتاعت الراجل ده خطبه الجمعه يعني فمفيش دروس مثلا او دروس قليله فالموضوع الخطبه بيبقى موضوع يعني مختلف تماما. فعند علم الكتاب كل الناس بتتكلم الكبير اللي هم دارسين اللي هم محصلين ما شاء الله الموضوع اللي هو طب المفروض صار احنا نكلم الناس ونوعي الناس كل مره بنتكلم مع الناس بطريقه فيها السلاسه ان احنا الموضوع تيسير يبقى حاضر جمع بعض الناس لا تصلي ولا تدخل تحضر عقد تسوي صح كده يعني ما فيش بيصلي خالص فداخل عشان عقد ففرصه ان يسمع مني بعض الكلمات الائمه خاصه لما يحضروا لما يتصدروا المشهد في موضوع نتكلم مع الناس بالطريقه صعبه موضوع ان احنا نخليه على المستوى العام مع الساحل. احسنت سيدي. زي ما برضه الشيخ عادل الموضوع اللي كان بيقول الموضوع واخد فتره كبيره 20 30 سنه والناس اللي بتبني الموضوع اللي بقى فيه صحيح. برضه عايز فتره برضه عشان تهد احسن العادات الخطا اللي بتعمل يعني برضه فتره عايز صبر. احسنت بس سيدي. الكلام ده لسه النهارده لحد المره لا تمام طبعا كده الناس فعلا بتاخد المره لا لابد ان يكون ساكنا مسلطا على رقبه الراجل يعني وللاسف حتى لو حصل له حاجه لازم يخرج بالك مش كده ولا قدر الله بيحصل يقول لك تيجي نطلقك المفروض نطلقها يعني يموت الله المستعان. ليس نهايه الحياه افضل من الخروج بالظبط جنود الجنات فليس طبعا مش ليس ابدا معنى المهر ان يكون سيف مسلط على رقبه الرجل حصلت حاجه لازم يضيع. احسنت يعني احنا برضه عايزين نثبت الحلول دي بشكل واقعي اكتر. ازاي؟ يعني مثلا الشيخ قال بقى لو يكفيك كده نشير الموضوع كله كده موضوع في قيد الامان كان في كل كتاب علم
في بلد الشيء يصدر ويلقي الضوء ويركز على الحته دي. انا مثلا بقول لي عندك البيت مثلا ازوج كل واحد كده يجي كده هيجي مره من المرات قلبي انا زي ما قلت كده الشيخ صحيح رحمه الله سبحانه وتعالى بيتكلم في ان القلب ساعات بيتلقى التفكير والتفكير والقلب في اللحظات دي مش مفروض مش واحد بالذات الانسان ممكن يجي مره واحده قلب واحد لو قلب واحد تلقى الفكره خلاص يطبيق حرفيا فرقم واحد دايما زي ما الشيخ في عادي كده بيصلي معاك دايما يمكن تضل مذكر معظم كتير في كل كتاب ودايما يبقى في مثلا آلية كده مثلا بعرف مثلا بيركز السيره في البلد الشيخ فلان الاستاذ فلان الاساس الجمله ده معنى دايما انا كده بقسم معه مره واثنين و10 20 بحيث هو خلاص بالدايره بتاعه دي رائعه بس الموضوع مش ضغط مش صغير يعني ضغط كبير بالظبط زي على الدوار بالظبط فوائد مثلا بيقولوا لي سير بيقولوا فوائد بالظبط انا شايف في شيء اخر مهم جدا وهي مبادره يعني زي دورات تدريبيه للمؤمنين عز وجل. يعني هو مقبل على اصل ايه هو الزواج اصلا بالنسبه له؟ هل الزواج ده مجرد مثلا فكره تبني واحد انت تتملكها؟ يعني هو من الشباب شايفين الزواج عباره عن واحده تتملكها سيدنا محمد مكتوب يعني اسمه ولذلك كان الموقع يعني الموقع بعض حتى في اسيا غريب الشيء يقول لك واحد نظام تطالب زي يوم يا ابني انت اللي اصلا دي انت فاكر انت ملكت الابد ملكت كلمه والذي فوق الوسط الاسماء تاخد فكره منها فكره العقار او عقد دورات الهديه للازواج والزوجات والمخطوبات الشباب والشابات من خلال المجتمع المدني اي جمعيات مش عارفين صحيح هي تنزل تعمل كورسات دورات لان الزواج في مقام الاول عباده صحيح ولكن الناس يروحوا الى عاده تمام فدي سبحان من ضمن الحلول اللي بيختاروا بيها فكره الله سبحانه وتعالى القدوه لا يبقى ازاي انا اصل القدوه بشكل عام اسمحوا لي يعني اطرح برضه فاعل عشان افهم فكره الطرح ولا قلت الضرب واصل الضرب على فكره القدوه فلان فلاني زوج بنته المرأة الفلانية أو بيساعد مع الفلاني ازاي اصغر النقاط دي؟ اعتقد ممكن مثلا نعمل حاجه زي رابطه الميسير ده المعسل رابطه فيها بحيث ان نقول ليها كل حد شايف ان فعلا التاثير والدين والتاثير شيء جميل النظام الرابطه هي اسم الرابطه تضم طريقه كل او اغلب او نسبه كبيره جدا مش هنقول نسبه كبيره من اولياء الامور برضه ممكن نضم الرابطه دي كمان تاني كفكره ثانيه او حاجه ثانيه مثلا التجار الزوج والزوجه بيحتاج مثلا ناس بيحتاج مثلا بيشوفوا المطبخ بيحتاج صور تجميل بيحتاج ممكن التجار يتضمنوا الرابطه دي بهدف التيسير طب انا مثلا كشاب لا تزوج فانا عارف ان في رابطه اسمها رابطه الميسريه والمعسريه وعارف دول مسلمين الحاج الفلاني والاستاذ الفلاني والاستاذ الفلاني همسك الطريقه دي وامشي على حاجه في اصل عارف ايه ضمن الرابطه هي يرجى اللي هو يسر الامر المهر يرجى ده ضمن الرابطه فانا احط من ضمن اولوياتي اروح له فعلا هيسر من ضمن مثلا في بدل التجار اللي بعض المهارات يعني مثلا المنطق ده اوروبي مثلا رابطه مش لازم اعمل ده خطوات فعليه في البذره انا كحد صاحب تعريف فارما في جانب من المجال بتاعي خاص بصيد تجميل انا حاليا يعني مباشر حاليا بصراحه اي زوجه يعني اي انسان فتلاقي في الناس الحاضر كده امور صعبه يتيمه ان شاء الله تعالى لو جبت من عند المستشفى باذن الله هنشوف مجانا عشان برضه عشان اعرف استلام بدون اي هشم حاجه يعني ممكن دي كده تجيب تمام لو تخيل ده كل الملابس انضموا ليه كم واحد كل الملابس كم واحد مشهور بعض كم واحد تلاقي الرابطه هنا فيها عنصر التجار اللي هو بيحتاجه بشكل كبير جدا في التجهيز عنصر اولياء الامور انا كشاب عايز اتزوج عرفت الراجل الفلاني او الست الفلاني الحاج الفلاني ضمن الرابطه فانا ده من ضمن اولوياتي لاختيار الزوج بالاسم ده في اعتقاد شخصي يعني انا اسف قدمت عليه مجرد رخص اسمع طرف جيد وكمان في العده هو اصلا بنقول تسلم الشريعه وحين بيصرف الكلام ده وفي عده ثانيه
وفي فايده برضه للشخص ده. ما هو زي ما عنده كده هيسر واحد تاني عنده والد عنده وصول عنده بعد كده ممكن يطلب العباده عنده ابنه ما يقولش انا هسيبه يكون نفسه ولازم ابني اللي بقى فانت تساعده يعني جزاك الله خير في يعني انا محزن بالهوية محزن بالنساء النساء مش ترجع خطوة مرة عن الرجال حسنا في الموضوع ده ان شاء الله استمرنا في المساجد بموضوع التعدد باذن الله. يعني واحد مثلا متحكم في زوجها مخليها زي كده يرجع الوقت يزوجوش ولا كل في حته ثانيه ان النساء من مجموعه او من هي اعقل من الرجال. نعم ليس ضعيف على الاطلاق بس الاستثناء في يعلم الكلمة الأولى ويعلم العقل الكلمة كمل من الرجال كثير ولم يكن من النساء أربع. وقال أنا ما يسمى والتباهي يكون بالفضل. احنا بنقول مش هترجع عشان تتكلم في المساجد عادي نخلي الزوج كله يزوج. جزاك الله خير. يعني بعد اشهر وده الله يكون نلبس شعر من الاصل سيدنا الشيخ محمد الرجلان من الناس البدايه ودي بقى طويل مش البدايه هذا الموضوع تحديدا سيدنا الشيخ محمد الرجل يعني بصراحه الله تعالى حط على من وبذل مجهود جدا في هذا الموضوع. باختصار اللي بعد زمان الاحد نعيد باذن الله الاحد القاعده ده بدايه لحل المشكله. مش بس مجرد كلام تفاصيل في شيء باذن الله الاحد كل الكلام ده جاي في القاعده هنسقط عرض ومبادرات وحملات فعليه وفعاليه. يعني مثلا على سبيل الحصر الرابطه باذن الله الاحد هنفعلها فعلا تحديدا اي حد يحب او يحب ينضم للرابطه لاهل سنه فكره برضه الاساتذه والمشايخ اللي لقوا العريس هيعمل الامر العروس عايز ينزل تعبير السياره باذن الله الاحد كله يتم تنبيههم بذكر هذا الموضوع. في المساجد حتى كان عارفين الخطبه موحده ده جزء بسيط من الخطبه بالضمن عارف باذن الله الاحد كل الحلول اللي طرحناها هنفعلها على ارض الواقع. مش مجرد كلام تنظيمي انشائي لا طائر باذن الله. خدت مني توصيات يعني من كده بالظبط باذن الله عشان يذكر الناس برضه اللي عايز يفرح اولاد واللي عايز يفرح بنات واللي عايز يفرحهم. الموضوع ده الزواج برضه عامل نتيجه عامل يعني نفسيات شديده عند الشباب وعند البنات ده بعض الناس ممكن ينتحر والعياذ بالله ومعتاد على خاصه. الفكره كمان زي في حال للاسف المسلم يعني للاسف الفتره الاخيره كانت جديده مع شركات التواصل الاجتماعي كانت الناس انا مثلا حد شاب تجاوز 3 سنين تزوج البنت نفس الكلام. فكره الاختلاط حاليا مش منصب ولا منحصر ولا مختزل. فكره الاختلاط هو بتاع الشاشه الاختلاط على شبكات التواصل الاجتماعي خاص شاب ذات كامل ما حدش ممكن يبقى اساسا شاب كده بنت كده الاهل مش حاسين ولا مدركين التطورات اللي طلعت على مجتمعنا التطورات باستثناء خلاص بيفرق الشحنه العامه الشحنه العاطفيه الشحنه الحسيه بيفرقها على الشيء بيفرقها على الشيء هي اساس نفسها مع الوقت وهو على المعلومه ما بقتش لسه اساس المسلم بالظبط الموضوع ده والله في غايه وباذن واحد باذن الله سبحانه الموضوع هياخد من نطاق الانشاء التنظيمي هو فعلا اسمع مش عايز بس قصدي على يعني احنا من الدعاء مش حاجه اللهم صل على سيدنا محمد في الاولين وصل على سيدنا محمد في الاخرين وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم انا نسالك باسمك الاعظم لا اسمك به اعطيت وان دعيت به اجبت وان استفتحت به فتحت يسر امورنا اللهم يسر امورنا اللهم يسر امورنا وثبت قلوبنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ردنا الى دينك مردا جميلا يا رب العالمين. اللهم ردنا الى دينك مردا جميلا يا رب العالمين. اللهم ردنا
دينك مردا جميلا يا رب العالمين. اللهم اصلح قلوبنا واصلح ذات بيننا، اللهم اصلح امورنا جميعا يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد. دي ده السر ان شاء الله. باذن الله عشان السلام عليكم.